يلا يا ابراهيم، الروعة فضوهات نعم بين أوناحي وابراهيم دياز أمام المرمى الفارغة. كيف ضاعت هذه الكرة؟ معلش هي الراسية، ولكن كيف ضاعت هذه الكرة يا اسماعيل ياسين؟ وتسديدة يمكن ولكنها تصل دياز واحدة من مهارات إبراهيم، واحدة من توغلات إبراهيم. طبعا هنا مطالبة بوجود لمسة يد في اللقطة الماضية. تدخل على نسير سيذهب إلى الفار. ما طالبوا به لمسة المنتخب المغربي في هذه الأثناء. ضربة جزاء للمنتخب المغربي. سعد الآلي تنفيذ ضربة الجزاء في توقيت ممتاز. هذه ثانية ولي التوقيع على الهدف الأول سيفتح لنا الأبواب بكل تأكيد خلال دقائق الجولة الثانية. إذن إبراهيم دياز يتقدم إبراهيم والمنتخب المغربي سعد دياز والانتظار يأتي من جديد، وهو الذي يحمل رقم 10 وهو الذي صناعة وكتابة التاريخ هنا في أرض المملكة المغربية. هذه الإعادة مرة أخرى نعم بهذه الطريقة الرائعة جدا. نعم على يمين حارس المرمى المالي في توقيت مثالي جدا. كنا نحتاج المملكة المغربية. هذه الإعادة مرة أخرى نعم حتى عكس اتجاه حارس المرمى ديارا بهذه الطريقة الرائعة جدا. نعم على هذا الهدف لأن المباراة كانت مقفلة والمباراة غابت فيها الحلول بل غابت فيها الفرص الكثيرة. لذلك ركلة الجزاء نعم قد نستفيد منها كثيرا في دقائق الجولة الثانية، على الأقل تتنفس بعض الشيء. وصد لركلة الجزاء اللاعب سينايوكو يتلقى الإشارة الآن. يلا ياسين سينايوكو الشباك مرت إلى الشباك وهدف مالي في هذه اللحظات. نعم سدد بقوة، سدد